الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا ميل جوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدنيا ده ما حقوح وما تقعنا أذيقو داشي وحكا استقبطي وحاقا لأقبل واي أذو دعويس الدعوة لأقبل واي عمل سميس عمل كاوة لأقبل علمي يا برتي وحو ترايم مالها إله وحو يديسد وحاقا لما أقبلين ومصيبة صماهن. ها نبي محمد صلى الله عليه وسلم أفرطاس إله وكما ينقل جري إن لقاق اللقو لقسو عليه محودي جري اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع إله وحاقا ما قال علم أو احترينين وعمل لا يرفع عمل أن لقادينين أكر لو قادين إله وكما قال وقلب لا يخشع قلبي أن خشوع إلهي أبوري أقونين إله وكما قال وقول لا يسمع ما ترى يا الله يا الله يا الله اللي أقبلني إله هو كمان قال أفر تاس أرن نبي محمد صلى الله عليه وسلم هو كمان قال جري هذا هو أفر أرن آدي آد أحن هدي لجوس عليه أنا كمان قال الله سبحانه وتعالى إنه نجوس عليه أفر تان ودعاء نبي محمد صلى الله عليه وسلم كدعاء سنجري الله نبي محمد حبر جوامع الكلم مرك الدعاء ده مرك لهم كسوع اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع إله هو كمان قال علم أو احترينين وعمل لا يرفع عمل أن لقادين أكر له قادين إله وكام مغنقلي وقلب لا يخشع قلب أن خشوع إلهي أبوري أقونين إله وكام مغنقلي وقول لا يسمع ما ترى يا الله يا الله يا الله اللي أقبلني إله وكام اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع إله وكام مغنقلي علم أو احترينين وعمل لا يرفع عمل أن لقادين أكر له قادين إله وكام مغنقلي وقلب لا يخشع قلبي أن خشوع إلهي أبوري أقونين إله وكام مغنقلي وقول لا يسمع ما ترى يا الله يا الله يا الله اللي أقبلني إله اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع إله وكام مغنقلي علم أو احترينين وعمل لا يرفع عمل أن لقادين أكر له قادين إله وكام مغنقلي وقلب لا يخشع قلب أن خشوع إلهي أبوري أقونين إله وكام مغنقلي وقول لا يسمع ما ترى يا الله يا الله يا الله اللي أقبلني إله وكام اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع إله وكام مغنقلي علم أو احترينين وعمل لا يرفع عمل أن لقادين أكر له قادين إله وكام مغنقلي وقلب لا يخشع قلب أن خشوع إلهي أبوري أقونين إله وكام مغنقلي وقول لا يسمع ما ترى يا الله يا الله يا الله اللي أقبلني إله وكام آمين وضلها كون دعوست إن شاء الله. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع وقلب لا يخشع وقول لا يسمع. رواية كلا جرتي أخو أعوذ بك من هؤلاء الأربع نهيسو. جزاكم الله خير دعونا كدعو استمركزتو سينو قدبية ساخير وإيشان.